السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين في كل ملأ وحين يا رب العالمين. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن الجزء الثاني من حياة سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن الجزء الأول. في الجزء الأول اتكلمنا عن شقين: الشق الأول التعريف بسيدنا أسيد بن الحضير، والشق الثاني سبب أو كيفية إسلام سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن جزء من حياة سيدنا أسيد بن الحضير، جزء صغير كده في حياة سيدنا أسيد بن الحضير هو اللي هنتكلم عنه النهاردة إن شاء الله. احنا قلنا الحلقة اللي فاتت آخر حاجة كان إيه؟ إسلام سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه. ففي اسلام سيدنا وسيد بن حضير قلنا انه كان سيدنا مصعب بن عمير هو ولما كان يدعي للاسلام وقعدوا معاه كان يتلو عليه ايات من القران يعني. فمن الوقت دي سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه عشق القرآن عشقا يعني. فكان شغله الشاغل، وحتى يقال أن كان سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه لم يرى إلا مجاهدا غازيا في سبيل الله أو عاكفا يتلو كتاب الله. فكان سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه عندما كان يتلو القرآن كان جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يحاولون أن يجلسوا حوله لجمال صوته. وقد قيل في جمال صوت سيدنا أسيد بن الحضير: يا سعد من يتاح له أن يسمع القرآن من أسيد. ده من شدة جمال صوت سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه. حتى في قصة أنه حصلت مع سيدنا أسيد، ففي ليلة من الليالي كان سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه يجلس في فضاء خارج البيت. يعني تخيل البيت وحواليه كده فضاء وما فيش فيش حاجة حواليه كثير، يعني البيوت واسعة عن بعضها يعني. المهم فقاعد سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه جنب البيت، ومين قاعد جنبه؟ قاعد جنبه ابنه يحيى ونايم. وجنب يحيى قريب منه كانت الفرسة بتاعت سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه مربوطة بجواره. المهم سيدنا أسيد بن الحضير ريقي كده الجو روقان والدنيا هادية وما فيش أجمل من كده تاني. وأكيد كمان يمكن يكون كان قاعد في الصيف ونسيم الصيف على الساعة واحدة اتنين، ما فيش أجمل من كده والله. لا تقول لي تكييف يونيون ولا تكييف كرافت ولا أي حاجة، ما في أجمل من نسيم الصيف. المهم فتلاقي سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه قال لك: والله يا أسيد ما ينفع الساعة دي نعديها من غير قراية قرآن. عشق والحية اللي بيعشقها وكل حاجة بالنسبة له القرآن. فقال لك الساعة دي ما نعداش من غير قراية قرآن، من غير قراية قرآن. بدأ سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه يقرأ: ألف لام ميم. بصوا عشان نبقى على نور الأول من الأول جديد. لو عايز تقدم الثلاث ثواني اللي هنقرأ فيهم القرآن قدم، بص عشان ما تربطش بين صوتي وبين صوت سيدنا أسيد. لو عايز تقدم الثلاث ثواني قدم. المهم سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه قاعد يقرأ إيه؟ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم اجعلنا منهم يا رب. وصل الحد وبالآخرة هم يوقنون. الفرس بتاعته راحت لفة كاملة. أول ما جه الفرس بتاعته راحت لفة اتدورت كده حوالين نفسي هتقطع المربط، راح سكت. أول ما سكت راح الفرس إيه؟ سكنت وهديت. المهم راح رجع يكمل: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وما يقول أولئك هم المفلحون لقى الفرس لفت لفة ثانية شديدة أشد من الأول وهتقطع المربط. خاف على ابنه يحيى وراح سكت. أول ما سكت راح الفرس سكنت وهديت. كرر ثالث حصل نفس الموضوع. كرر رابع حصل نفس الموضوع. قال لك: لا، قوم نشيل يحيى من هناك خالص أحسن، ندخله جوا يجي نجيبه جنبي. المهم هو وقايم سيدنا وسيد بن حضير رضي الله عنه وارضاه خلصه كده وراح باصص للسما. طبيعي الواحد هو قايم كده يبص للسما. راح هو وقايم راح باصص للسما، شاف فوقيه غيمة عن هيئة مظلة لم ترى العين، يعني بيوصفها بيقول: لم ترى عيني أجمل منه، ومعلقة فيها زي المصابيح. المهم من شدة جمالها وخل نورت الدنيا حوالين سيدنا أسيد، ومن شدة جمالها قاعد مركز وباصص عليه. الغيمة بقت تطلع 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 لحد منها واختفت عن نظريه خالص. صبح الصبح
أول ما صبح الصبح يروح لمين؟ راح للرسول صلى الله عليه وسلم. أول ما راح للرسول صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله، حصل معايا بالليل كذا وكذا وكذا وكذا. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال له إيه؟ قال له: هذه الملائكة كانت تستمع إليك يا أسيد، فلو أمضيت في قراءتك ما استترت عن الناس. يعني تخيل أنت أنه الملائكة قاعدة تسمع الجمال صوت سيدنا أسيد بن الحضير، ولو كمل قراية ما كانتش هتتضرى من الناس، كان الناس هتشوفها. فلذلك سمي سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه بقارئ الملائكة. وقلنا التسمية من كده سيدنا أسيد الحلقة اللي فاتت قارئ الملائكة، وقلنا هنقول سبب التسمية، فكانت القصة دي سبب تسمية إيه؟ سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه. فكما كان سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه يعشق القرآن الكريم، كان أيضا يعشق رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم حبا جما. المهم كان مشهور على سيدنا أسيد انه بيحب الفكاهة والضحك وكده يعني، او زي ما بنقولوا شخص نكتي يعني. كان سيدنا أسيد يحب الفكاهة بين الصحابة، والاسلام بيحثنا على الفكاهة وبيحثنا على الضحك، لكن في حدود، يعني في حدود الشريعة، في حدود الشرع. يعني انه الانسان لما يجي مثلا يضحك واحد، ما يجيش يضحك واحد على حساب واحد تاني صاحبه يكون غايب عنه. يضحك واحد ما يجيش يقعد يكذب. الرسول صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ قال: إني أمزح ولكني لا أقول إلا حقا. يعني نتعلم من الرسول صلى الله عليه وسلم إنه حتى الإنسان لما يجي مثلا يضحك واحد والكلام ده، بس ما يكونش على حساب حد، أو ما يكذبش في نفس الوقت يعني. المهم فسيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه كان يحب الضحك بين الصحابة كده ويبسطهم يعني. فكان قاعد النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ومعهم سيدنا أسيد بن الحضير. فسيدنا أسيد راح قال إيه؟ قال زي نكتة يعني، قال ظريفة يعني. مين أعجب بها؟ فأعجب بها النبي صلى الله عليه وسلم، فراح كده مبتسم وراح نغز مين؟ نغز سيدنا أسيد. طيب لو قاعد انت مع واحد من اصحاب، لو قاعد مع واحد من جماعه من اصحابك وواحد قال ظريف وقاعد جنبك، ممكن تنغز انت وما تضحك يعني. المهم فراح ضحك النبي، فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ونغز سيدنا مين؟ وسيد بن سيدنا أسيد بن الحضير. فراح سيدنا أسيد صدق ما يجيها فرصه، كان مستنيها من زمان. المهم راح قال للنبي صلى الله عليه وسلم: لقد اوجعتني يا رسول الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال له كده، ابتسم وراح قال له ايه؟ قال له: اقتص مني يا أسيد. راح سيدنا أسيد راح قال للنبي صلى الله عليه وسلم: عليك قميص ولم يكن علي قميص يا رسول الله. يعني انت عليك قميص وانا ما عليش حاجه. المهم راح يعني تخيل مثلا انه هو لابس لبس الاحرام، لابس لبس زي الاحرام، فبيبقى جنبه ده ايه؟ بيبقى جنبه ده مكشوف يعني. فالنبي صلى الله عليه وسلم اول ما نغزه جنبه منه للجلد على طول، راح قال له: يا رسول الله عليك قميص وما عليش حاجه. المهم راح النبي صلى الله عليه وسلم رفع قميصه عنه. راح سيدنا أسيد راح ظابه، راح مقبله في جنبه مكان ما نغز النبي صلى الله عليه وسلم. فراح قال له: بأبي وأمي أنت يا رسول الله، والله هذه كانت أمنيتي منذ أن عرفتك. يعني كان من ناحية أنه جسده يمس جسد النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا كان يدل على شدة حب وعشق سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه للنبي صلى الله عليه وسلم. فعاش سيدنا أسيد رضي الله عنه وارضاه في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وعاش في عصر خلافة سيدنا أبو بكر، ومات في خلافة سيدنا عمر. فلما مات في خلافة سيدنا عمر وجد أن عليه 4000 درهم. فأبناؤه قرروا أن يبيعوا أرضهم ويسددوا ديون أبيهم. فعلم بذلك مين؟ سيدنا عمر. فقال: والله إني لا أترك أبناء أخي عالة على أحد. يعني هيبيعوا الأرض هيبقى معهم إيه ولا حاجة، مش هنسيبهم على كده. المهم راح اللي لهم فلوس عند سيدنا أسيد وقال لهم إنهم ياخذوا الأرض يستنفعوا بها لمدة 4 سنين، كل سنة ب1000 درهم. فوافقوا، وهنا سددين سيدنا مين؟ سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه. وكانت دي قصة سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عن سيدنا أسيد وعن سيدنا عمر وعن الصحابة أجمعين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.